ميرسي على التصفيق، ميرسي احمد على 50 like. شو مشان جيفارا؟ يلا عيري الوقت، انا قلت لك من اول ما بطلع معك تعطيني دقيقتين. جيفارا على فكرة. ايه. فوزي فاتح الاول. طيب انت ايش بدك؟ اعطيني دقيقتين من اول، قلت لك من اول ما طلعت معك اعطيني دقيقتين وشوفي. تمام، 3 دقائق، لل5 دقائق بتوقف. إيه هيك اعطيتيني دقيقتين بكع عينك، شلون 3 دقائق؟ جيفارا هلا 3 دقائق عندي، مو طلعت من شوي ابراهيم؟ وعليكم السلام ابراهيم سنيكرز. مو هلا 3 دقائق؟ كانوا 3 دقائق من اول ما طلعت، من اول ما طلعت 3 دقائق بالضبط. دوسوا يا جماعة، هلا معاكم دقيقتين لل5 دقائق بوقف. ما عدا دعم. لا لا مو ل5 دقائق، لا اعطيني ل6 دقائق. 60 like على الشاشة. اعطيني ل6 دقائق، اعطيني ل6 دقائق. لا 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 لا، 6 دقائق ما خرج، انت قلت دقيقتين، 5 دقائق لل5. طيب هلا صار 4 دقائق لل6، هي دقيقتين، هلا صار 4 لل6، اعطيني. لا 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 ما حزرت، بترد تقول لفوزي يبعث لك جيشه. يلا اسمع اسمع، طيب okay، ضل معي دقيقة، ضل معي دقيقة يا جماعة، ربي يسعدكم، الكل يفوت لعند فوزي ويكتبوا بالتعليقات جيفارا بده ينتحر ببس ام سيف. الكل يروح عند فوزي ويكتب جيفارا رح ينتحر ببس ام سيف، بسرعة بسرعة بسرعة، وارجعوا بسرعة، ها روحوا اكتبوها مرة واحدة وارجعوا، روحوا اكتبوها مرة واحدة وارجعوا بسرعة، يلا يلا بسرعة، روحوا روحوا يا جماعة. إشارة الزائد فوق اضغطوا عليها، فوق راس جيفارا إشارة الزائد اضغطوا عليها خلوها تصير صح، ربي يسعدكم. منيح لعبتك دقيقتين، ايه والله منيح لعبتك دقيقتين. وعليكم السلام، هلا والله. دقيقة ضل عندي نص دقيقة، دقيقة خلص بس، لا حاج طلعوا، حاج طلعوا، حاج حاج حاج. ايه والله يا محمد، يا محمد هدوا شوي، هدوا هدوا هدوا، ارجعوا لحدا، ارجعوا لحدا يطلع، لحدا يطلع، يخرب بيتكم، ضل عندي 20 ثانية. شو؟ 20 ثانية. كم ثانية؟ 20. 20، عدي العد التنازلي، يلا دوسي العد التنازلي. 10 ثواني. يلا 9، عدي. رصاصة نظامية، فيها رصاصة نظامية. وأنا أشهد. يا جماعة شفتوا الكف اللي أكلته؟ هاي شغلة، تمام؟ شفتوا الكف؟ Gentle welcome. شفتوا الكف اللي أكلته؟ ما اختلفنا، قلنا مزح ونحن بنمزح مع بعض عادي. الثاني اليوم عمل فيني مقلب وصوتي رايح من كتر ما صيحت وولولت، تمام؟ بيعرفني جيفارا صوتي عالي، فعيطت وولولت، تمام؟ روح لي صوتي، زعجني. قوص جيفارا ما هو كتير، قوص، إذا قوصت ما هو كتير بنوب عليك أساسا. ربي بتروح أنت أصلا، أنت من المبشرين بالجنة، بتروح على الجنة دغري وعلى كفالتي. وعلى كفالتي أنا. والله بضربها جدبي أنا الله. اضرب، حدا ماسكك، أبوس إيدك لا تضرب، اضرب يا ابن الحلال خلصني. والله والله اسمعوا، ايدي وين اصبعتي هون، مو على السناب، خايف تطلع طلقه بالغلط وعلى البث المباشر اني موت، يعني على البث المباشر اني موت، اخرت رجل شجاع. باقي دقيقتين. رعبني الي كمان، ها؟ رعبت اخوي، جلطته ولي على قلبي. سيفو الطاقة ببيت النار، عم بقول لهم يا بسقط حكم يا بضرب. جيفارا طلعوا يا جماعة، طلعوا على الطلقة ببيت النار، مجرد ما يضغط على الزناد bye bye جيفارا. يا بسقط الحكم يا بضغط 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 بضغط. لا يا عفو الله، اضغط اضغط، روح ايش بدك عميل؟ هلو هلوات يا عقيل، هلا والله. ما هذا فكه، خليه يموت. رعبني رعبة للموت. لك وين لهذا العالم بدهم يحضروه؟ لك هذا الله طاير حاله. لا لا. ايوه اسمع، ايش كان احكي امي؟ اضغط ولا ما اضغط؟ جيفارا وين العزاء؟ وين العزاء؟ الفكة. طيب ماشي، عم بقول لك الفكة، انا الفكة رمضان كريم. باقي دقيقتين. الفكة 13000. لو مو ليش الاضغط؟ هرت هرت. هلا هرت. لو مو ليس لاضغط، بس المشكلة ليس يا اخي ذابحني. يا عمي خطيته برقبتي، انا بربي له ابنه، انا بربي ليس، انت ما عليك من ليس. لا حدا يفكر، بلكي بناكل لحم بعجين بكره. جيفارا رح ناكل لحم بعجين على روحك. لا حدا يفكر. طيب اسمعي اسمعي، اعطيكي فكه حلوة؟ اعطيكي فكه حلوة؟ ها فكه حلوة بترضيها؟ لا اول شيء لا بدي اعرف. هي الك، بوصلك بكره على البيت، واذا ما بشوفوه عندك على البيت خذ اللي بدك اياه، اليوم اجاني هديه والله العظيم. جيفارا حلوف مسدس حقيقي ورح تبعت لي اياه. لا مو حقيقي، انا من الاول قلت لهم هذا مو حقيقي، الحقيقي معلق، هذا خلبي. لا بدي حقيقي. حقه 7 8000 بدك حقيقي؟ والله بدي حقيقي، تبعت لي فرد نظامي وبشوفوه على البث وبشوفوه معلق وراي كل يوم، يا اما ما بقبل. يا غير 9 14 لا تقبلي. 9 14 بدي اياه، مو 9 14، ايه 9 14. سؤالي هذا سيفو. سيفو طلع، هذا سعيد. هذا سعيد اخوي الصغير. اسالي سعيد عليه. الفرد بتاعكم انت الجديد اللي جابه جيفارا؟ هذا اللي جابه المربع. لك ما شلون شكله جيفارا. وقف الكاميرا، ساوي ساوي، شوف خلي يشوفه. دقيقة شوي من عندكم معناتها واقفة. صفاء منورة يا عمري. صفاء دخيل ربك وانا بحبك كثير. إشارة الزائد فوق راس جيفارا شايفينها؟ الكل يضغط تمام عليها. تمام تمام، اشتغل اشتغل فرجيه. بتلقم هيك. دحشراتي والله، مو دحشراتي يا برهوم، عم يقولوا لي دحشراتي بعدين شوي. غير 9 لا تقبل. جيفارا هذا ما كويس، قال ما كويس. غير 19 ما بدنا. لك يا بنت الحلال بعطيكي معه، بعطي لك النص. طلقات نظاميات، بدي 4 طلقات نظاميات، قررت انتحر، اصور على اليوتيوب وانتحر. بعطيك الطلقاته، اذا كان عندك عرس او صار معك شيء مشكلة شيء يوم بتطلعي بتقوصي فيه، والله بيضرب رشاش هذا. حتى شوفي بتشيلي المخزن تبعه 7 طلقات وبتركي 40 طلقه، شلون بركب؟ وقفت الكاميرا. شو؟ دخيل قلبك عداي، نورت عيوني. جيفارا شوف. هذا رح تعطيني اياه؟ بعد شيء اللي عملته اليوم والله تستاهل. تستاهل. شايف حتى جواني معنا. جواني منور دخيل ربك. جيفارا هذا لإلي، okay؟ خلص وصل، هذا بكره بيكون عندي. واذا غيرت رايك دخيل قلبك محمد مرعي. العالم كله، العالم كله الموجودة هون بكره كلها بتشوفوه عند ام سيف هذا. وبرجع بقول لكم يا جماعة هذا الفرد مش حقيقي، الحقيقي معلق وراي، هذا جل، يعني الجل كمان بيقتل عن بعد متر مترين ثلاثة، اذا بدك تضربي واحد بيقتل. تمام okay انا بقتل نانو. خربتني. بس خرطشته حلوة، طلعوا شلون بتحط الاصبعتين من هون وبتشدها بس من هون هيك. خلص كفو. لا يا عمي خلص اخذنا الفرد. يا عمي اولاد صغار، ما اولاد صغار، انا حابة لسه عنده حكم ثاني، لا تخافوا. ما لسه في حكم ثاني. كذاب ولا لا محمد جواني بيعطي والله. شو جواني؟ جيفارا. ايه شو؟ مشان حكمي، هذا حكم نانو انفكيت بالفرد، okay بتبعت لي اياه بكره ومثل الشاطر. هذا حكمك صاروا زادوا هنيك ايش بقى؟ AR 15 عندك؟ والله ما بعرف شو هذا، اليوم اجاني هديه يا جماعة، انا ما بفهم بهيك هدول. اليوم والله شخص قال لي ابو ليس قال لك مني هديه، عم قال لي امشي معي، رحت بالسيارة عم قال لي امسك، قلت له الله يابا بلكي مسكني حاجة على الطريق. هذا شو اسمه دقيقة شوي، لا هذا اسمه زيروتي يا محمد الجواني رمضان كريم. زيروتي هاي رقمه. شو مكتوب عليه؟ مو مبين. زيروكي 925. هذا رشيش. شو فكته؟ 13000. شو فكته؟ 13000. رمضان كريم تطلع على الشاشة. اللي بفك بياخذوا هذا، بياخذوا هذا احسن ما اعطيه لام سيف، لانه ام سيف يعني بنت ومسدس بيدها مو حلو. بالله بدي اجيب لسه مسدس صغير هيك قد هذا اللي ماله صوت، المختفي صوته. المهم مع كاتم صوت؟ لا هذا اللي بينحط على الرجل مشان المهمات الخاصة، عشان فرقة مداهمة. عم فكروني دحشي راسي هيك اجباري يا الله. شو؟ عقيل ميرسي على 10 like، دخيل ربك. شو؟ تصير مافيا. ايه ام سيف بدها تصير مافيا، يا ريت، بتمنى اصير مافيا. مشان حكيك ما ضل بدي فك. مشان يا جواني. تعليقي شفاف okay. لا يا جيفارا كوباني مو شفاف، هدي عم تقول لا. يعني بدك تصيري مثلي بعينتاب؟ بدك تصيري مثلي بعينتاب؟ اقوى منك. لك انا المافيا كلها بعينتاب، الله شو اقوى مني؟ جيفارا رح يكون انا تحت ايدي مافيا. شو؟ انا اللي تحت ايدي رح يصير مافيا. يمكن تكون انت تحت ايدي ومالك عارفه، يمكن تكون انت من تابعين لالي بس مانك عارفه. امبارحه يا شباب، امبارحه ما بعرف بالو اذا هون، نحن على اساس اسمع هلا نحن معروفين شوي بمنطقة في عين تال، تمام؟ اجت دوره مجانية، دقيقة خليني اسلخها، يا حظي يا حظي يا حظي، يلا دور. يعني زي على الف ميرسي. شو دار ما دار؟ شو ها؟ شو دار معنا؟ ايش كفو يا جيفارا. بيفوت top five لانه بيستاهل. ما بيستاهل. الله يرحم ايام يا القناع جيفارا. top fan يعني زارنا يا استاذ، top fan يا عمري. المهم يا جماعة امبارحه ماشيين معنا ثلاث سيارات. كفو طيرك، كفو يا عقيد، ضيفوا ال top fan. نحن ليش عيبونا على ال top fan؟ عينكم. ضيفوا يا جماعة ال top fan عقيل، ربي يسعدك. لك انا ال top fan، ال top fan انا ضيفوا بعد ال top fan، هي مو top fan، هي دوره مجانية ضربها. هي دوره مجانية، انا دعم. دوره مجانية. انا دعم، هو دوره مجانية لك. انت دعم، هو دوره مجانية؟ يا خوفي العكس. المهم لا مو بالعكس. انا ايه، فامبارحه ماشيين يا جماعة ثلاث سيارات. لا لا هلا okay، هي دعم ال 400، بس ال 1000 دوره مجانية. قلنا فيها يا جماعة، ماشيين ثلاث سيارات. لفينا اللفة بدنا نطلع بالحاره، بالو واحمد وكان معنا شله وثلاث سيارات، واذ المخابرات بنت مأسرعين نحن فورا، فتحوا سلاح عنا، وقفوا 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 وقفوا، بطحونا كلياتنا بالاراضي يا جماعة، ما عاد يطلع لنا صوت ولا واحد، اطلع بباله باله يطلع باحمد، احمد يطلع بفلان. كفو كفو يا اسمر، دخيل ربك كفو كفو. طير الاثنين. طير اثنين. هاي اسمر دعم يا اخي، اسمر هذا الدعم يا اخي. كفو يا عيلتي، عليك عليك مدعبله، كفو يا اسمر. الاسمر من عيلة نانو لعلك المدعبله. ايه المهم. ايه انا ايش ضل علي هلا؟ يا جماعة ضيفوا ال top fan اسمر وعقيل، دخيل قلبكم. لا الثالث، الثالث انا كمان معه. لا طيروا للثالث، طيروا للثالث، خليه يصير اخر شيء. الثالث منيح، الثالث يعني احسن من لا شيء، احسن من nothing. ايه صار عنده تاج، روح مبروك التاج. بيستاهل، عقبال الرابع يا اسمر. ولا جيفارا، جيفارا اعطينا وحده رمضان كريم يا جيفارا. يلا زدتوا له رمضان كريم بينفع. مبروك التاج، مبروك التاج، مبروك التاج، مبروك التاج. لك شنو هذا تحدي؟ لك شنو هذا تحدي؟ لك يا اخي مو تحدي، الزلمة دعم، الزلمة دعم، الزلمة داعم قوي يا اخي، الزلمة داعم قوي. لك دخيل ربك يا اسمر، نورت. يبارك فيكم يا رب من الصبح عندي. لا ما شفته الاسمر بس جيفارا عنده تاج. لا امبلا كان عنده، لا دخل على بسي اول وحده، انا قلت له ما كان مغير اسمه هو، بس عرفته انا. عم يكتبوا لك بالتعليقات رمضان كريم يا عفو الله، نحن بدنا على الشاشة رمضان كريم. انا المشكلة انا كنت بدعم بحط 10 رمضان كريم، بس وين المشكلة؟ انه الادارة بعثت لي انه انا دعمت كثير قبل، قالت لي انه ما فينا نعطيك التاج. بعثت لهم الادارة ليش؟ يعني انا حيروني ليش ما عم يعطوني التاج؟ فقالوا لي انه انت لازم نعطيك تاج الملوك. ايه صار في جيفارا لك خبر؟ صار في تاج اسود ولون التاج زهري. مو تاج، كأس اسود. وينه؟ الحب. وين الكأس الاسود؟ بيطلع للداعم المميز، دعم اللي بيدعم كثير بالهاشتاج بيطلع له. هلا هذا التاج الاسود ما حدا اخده، انا شفته مسوين اعلان عنه بس ما حدا اخده. لا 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 صار هلا من جديد يعطوه. سوار فكيت ال block عنك، فيك تعلق. سوار منور يا سوار، دخيل ربك. ايه شو الحل هلا؟ ايش بدكم هلا؟ هلا هي خالصين نحن، ايش بدكم مني؟ بدكم مني شيء؟ لا حكمي. حكمك شو حكمك انت؟ هلا عم فك الحكم بالفرد، بكره بصير عندي. لك ايه الألف والكرت خالصين. وبلكي ضحكت علي ما اعطيتني الألف. هك. وعليكم السلام. ماشي اتفقنا. جيفارا. مستر شامي منور. ما عجبني حكم الألف، حسيتها. لا خلص انا اخذته، انا اخذته يا سيف، اخده. ما اللي حاسه انضحك علي. شو؟ ما اللي حاسه انضحك علي. لك شو هاي اللي بايدك؟ بدي العب جيفارا كوباني رح تاخذ جيفارا بده يلعب. جيفارا. تلعبوا مع جيفارا؟ جيفارا كوباني قلت لك ما بلعب اذا ما كان ياسين بالبث. يا جماعة اللي بيعرف شو هاي اللي بايدي، بتعرف شو بدي اعطيه؟ بدي اعطيه 1000 دولار. عصفورة انت وحدة ما انك عادلة. لماذا؟ ياسين بالشغل. شو هاي؟ عليك. عليك مدعبلة. لا والله مش علكة. معجونة. لا مش معجونة والله. طابة جنية. لا مش قرامية. لا هاي صعب انكم تحزروا يا جماعة، بما انه صعب تحزروا احكي. بتعرفوا اول شيء هي شو قيمتها؟ احكي لكم عن قيمتها. بتعرفوا شو قيمتها؟ لا. قيمتها 136 ألف دولار. هي يا جماعة هي بيض الديناصور. يعني طالع بقى 600 ليرة تركي حق طابة الديناصور. ليش ضل ديناصورات؟ خردة. شو؟ هاي خردة. في داعي أحلف؟ أحلف؟ لا ما في داعي، خلص صدقناك والله. صار سرد للغرب. راسه لفوزي، وحياة راسه لفوزي، وحياة راسه لفوزي انه هي بيض الديناصور. عند فوزي حكوا له هذا جيفارا عم بيحلف براسك. طيب في منك على موز او على مارشميلو؟ كي مارشميلو قبل ما تخلص حشتهم هديل يخرب بيت سنتك. في وليك لسه 5 6. دير بالك تفقس بالبيت. welcome عقيل، هلا والله. علق. مين علق، انا؟ لا تمام رجعت. ميرسي على 10 like عقيل ودخيل ربك. ضيف الطبفان يا جماعة، الأسمر وعقيل. شوفي هلا بده يصير عندك 400 هون بالبث، تفرجي. 1 2 3. okay تشيفو. 339. اوبا. شوفي شوفي هلا لسه لسه. يلا يا جماعة السحر عم بحضر انا. 400 ايش؟ مشاهد. اوبا. كفو. كفو يا عقيل. اوبا. كفو كفو. غيروا العادة يا اسمر. صار في تحدي موتر. كفو يا عقيل. ما هانت عليه عقيل، انا عرفت راح ورجع. والله كفو دخيل ربك بربكم يا جماعة، والله عقيل بيستاهل والأسمر ما قصر بنوب. بربكم ضيفوا التوفان 300 على الأقل، 100 شخص بس يضيفون، هي أقل شيء طبعا. كلكم اضغطوا على اسم التوفان عقيل والأسمر، بربكم اعملوا لهم فانات الكل، ربي يسعدكم. مصطفى تسلم عيونك الحلوين. انفك جيفارا خلص، لا ما انفك، قلت بدي رمضان كريم، ما قلت لهم بدي 5000. yes. لحد الآن، لحد الآن الفك الثاني بده يفكه. أنا أخذت الفكة هذيك خلاص قررت يعني. جيفارا شوف، إذا على حكمي، على حكمي أنا 13000، على حكمي أنا 13000. إذا بتجي وحدة فينك تختار أنت إنها هي تنقص، بدك تبع الفكة تبع الفرد، بدك الفكة تبع ال1000، اختار أنت إذا أجت طبعا. yes. ما فهمت شيء. نحن مو عطيناك الفكة، فكيت حالك انت بالفرد وبالالف، الالف تبعت الاربع 600. اذا اجت وحدة رمضان كريم انت فينك تختار يا الفرد بيرجع لك يعني مسدس. ايوه، بيرجع لك، يا اما الالف، يا اما ال 400 بترجع 400 لك. بترجع لك. ارجعي عيدي، والله ما فهمت، ارجعي عيدي. خلص هلا خلي تجي الفكة ومنفهمك. شو الفكة؟ رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء الله. لسه شو الفكة؟ علينا وعليك. يا عفو الله. هاي بيت الديناصور عم صارت طويلة. يا بتاكل هاي. يا طلع طلع. عجينة اللوز. ايه الله عرفت عجينة اللوز يا اعطينا الله. سيف يلا. ما فرجيتك هدول، هدول شو ليش هدول؟ احمد العلي منور. ها ها عجينة اللوز لك هاي نانو عرفتي؟ يعني ما دبقت لك ايديك جيفارا. صار له ساعة عم بدعبل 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 وبرجع بدعبل هيك وبدعبل هيك. بيتني. طلعي طلعي نادي الفوزي، طلعي نادي الفوزي ايش عم ساوي؟ ايش نعمل له يعني اذا فتح اذار؟ طنشوا يا جماعة. فوزي يا ندل، فوزي الندل يسقط، فوزي يسقط، فوزي الندل يسقط. يا جماعة اخذنا الاول عنه شيء، اخذنا الاول عنه شيء لحتى عم يبعث الناس فتح اذار فتح لا اذار. بس سكر ورجع فتح اذار وبعث العالم مثل ما سوينا قبل شوي. عقيل دخيل ربك، دخيل ربك، كفو والله ما قصرت يا جماعة. دخيل قلبك يا عقيل. الاسمر كفو عيوني كفو.